قبه يا اخي لابسه lunettes معرسه، ايش مني نعرف انا يا وخي؟ يا اخي مرشد اجتماعي هنا، وزارة شؤون عدول انا bro. وبعد ما تعرفنا على l'équipe الاولى اللي هما وحشي، نمشيو l'équipe الثانية اللي هما زينب باش هنايا وجوجمه. مرحبا. ميرسي، عايشة. اموركم باهيه؟ الحمد لله. في القراية المستوى كيفاش؟ متوسط. منحط، متوسط، باهي. donc عن ظهر النتيجة والماشيه، باهي. شنو اسم l'équipe؟ بطل. بطه مطيب. بطة، باهي. donc عندنا هنا l'équipe بطه وعندنا زاد l'équipe نتاع وحشي. وحشي. ناشطين، حاضرين، اموركم واضحه. شعير. خاطر اكسبيديس. ملاميم وليت اكس. ليه ليه؟ دي مش اكسبيديس، يزيب الاشاعات. مسكين طفل مشيتو في فيش، هاي طفلة اكسبيديس اكسبيديس. الشعير باش تقري عملتك في الشعير. زي تو. healthy healthy. healthy lifestyle، oh my God. حاضر. هي صحاب صحاب صحاب، مش ex، عاد صحاب، اخاهم صحاب normal. سي بشي هاي الطفلة باش وقتو لي اكسبيديس. لا. yes. باهي، ساعة عندك moins 5. صح. ليه عاد ليه؟ لحظة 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 لحظه، بالغلط كنت متطور انت يا ودي تلصقها في شعري كارك. عندك moins 5. يا ودي تلصقها في شعري، ديك جديده. لا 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 لا. احترام المجهود اللي عملته باش اني بلعتها. صحيت مسيو. نبداو بال rubrique الاولانية بالطبيعه، لهنا من كان الاسرع. في من كان الاسرع لهنا مجموعة من الاسئلة بالطبيعة عليكم انتم تحاولوا تركزوا مليح. الاسرع هو اللي باش يجاوب، والاجابة صحيحه فيها 10 نقاط، بينما الاجابة الغلطة لازم تركز. فيها moins 5. نعاود ننبه، راهو ما تنزل كان باش تجاوب. moins 5 كيما تاعو. تشبه الغادي. حاضرين؟ حاضرين. قديش فما من ساعة في الاسبوع؟ لحظة، 24 في السبعة 140، 4 في السبعة 154. 168. حاسبها. قريت maths انا، اش بيقراني؟ قريت بالمعداد السبيان انا، والله قريت بالمعداد هيك ما قراوش شو ناوز وجبتها غلطة. سبك ليه كبرت انا؟ كنت قلت كانوا هي ما عندكم ما يعمل في حياته، يحسب السويعه بتاعته مش تعرفها يعني. انا تعمل انت. انا نركز في الدار نقعد نحسب شوية نتاعي. جمعتين قداش فيها؟ 24 في السبعة قد شنو هي التتريس؟ تي معروفة التتريس عاد، لعبة كان امي تقعد مكرزة تهبل دو. جازوز لعبه ولا آلهة يونانية؟ تي لعبة هكا. لعبة. اللي تعرفها. والله vraiment قلت كلمة مسيو، يرحم والدين والديك. اي تتريس كنا نلعبوها قبل. تعرفش تتريس؟ هاي اللي بعده بنفس ال logique. تعرفش تتريس؟ شنو هي ATT؟ ATT قناة تونس الوطنية، قبل كانت اسمها ATT. قناة تونسية والا الإدارة التونسية للتربية والا نوع نتاع تلقيح؟ télécom. شنو trois شنو هي confiance اللي عندك. علاش تتكلم؟ علاش؟ صفقول. نادي télécom. moins 5. دق عليها دق عليها. ليش ليه حاجة دق عليها دق عليها. صحيت. ATT. الوطنية بالالف واللام. اسم تقديم تاع التلفزة الوطنية. اهم جزيرة مبروك. والتلفزه. قضية. في باليش نقرا تاريخ. قضية. عندها مدة. المشكلة اللي راهو قالها توا معناها بصحيح. شنو هو الباكمان؟ يا اخي شنو يا اخي يسر في عبيد مولودة عام 2014 هذوما ولا شنو؟ باكمان bro، شنو حاس روحي شنو ولا يسألوا عليهم شنو هو الباكمان؟ لهالدرجة كبرنا الزبي ولا شنو؟ قلت لكم نحط l'épisode الاخر ما سمعتوش كلامي انتم. باتمان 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 باتمان. ما تجاوبوش. لعبة فيديو معروفة، اسم rappeur والا برنامج تعليمي؟ لحظة لحظة، في عقلي انا في عقلي تو نجاوب كيما نحب. جاوب، انزل وجاوب هاي. الاولى، الاقتراح الاول مسيو. هي لعبة فيديو. لعب اكيد. مبروك عليكم، عندكم 10 points. نفس ال logique نكملوا كيف كيف، ثلاث احتمالات. شنو هي The Sims؟ مسلسل معروف في التسعينات. يا يزي يزي، هذه حلقة لازم يتفرج فيها بايرم ولدو. مرحبا بكم في البروفيسور والحلقة. شنو هو يقدر. حسيتها متاع باش نولي شوية دورة. أين هو جوف؟ أين هو الكرسي؟ إنني لا أراه. هذا هو الكرسي. لا خطأ. سيبي bro نبهيم من كرسي والله نبهيم بيهم فازت هذو. ماتش مونزاي الحلقة الجاية تلقاها. لقد وضعت بعضا من اللاعبين في متجر واحد وقلت لهم أن يصعدون لمدة شهر كامل. يا إلهي لم أستطع ما أصدق أنها ماتش. شنو هو هذا سير؟ هل تريدون شوكولاتة تتريس؟ نعم نعم إنها ديو تقثم سيب. مرحبا بكم في البروفيسور، والحلقة نتاع اليوم ظاهر فيها ال niveau باش يكون طاير برشا، هذاك علاش عندنا deux équipes، الله اعلم شكون باش يربح، بحكم المستوى ياسر متقارب، donc باش نحاولوا le maximum نشوفوا. ساندرا شكون مثقف اكثر من خوه، وهات نبداو بال équipe الاولانية معانا سي خليل، مرحبا. عايشك وبيك. ساندرا مرحبا. ساندرا هكا يا ساندرا هكا خيانة عيني عينك يا ساندرا. هكا يا ساندرا هكا يا ساندرا خيانة يا ساندرا. تمشي الماتش بروفيسور quelle pitié. شكون ساندرا؟ ex pitié. عجبتني تفدليك ex pitié تاع اي طفله يقعد يسال عليه يقول لك تعرفها ياسمين، تقول له شكون ياسمين، يقول لك ex pitié. تفدليك السيف بدا يطيب من توا والله تفدليك السيف يبدا يطيب هكا من توا يبدا يحضر. طيب برا ex جوبا هادي ما عنديش اكسويات انا، ما عنديش خويا اكسويات، عندي كعبة بركة اونا كعيبة. ماكش ماشي coupe du monde؟ ليه مانيش ماشي ك joueur قصدي، اما ماشي كمشجع bien sûr المنتخب. بلي خليل عبدولي عنده شميس تتسكر عنده مشكلة مع القفل. تي style de vie، style de vie، style de vie كيك عفسة à la mexicana. اي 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 ميرسي وبيك. فيسع فيسع كاين نبداو niveau نتاع القراية على 10. فيسع فيسع انت قداش تعطي روحك؟ قرايه ولا culture؟ قرايه قرايه في القراية كيفاش كنت؟ قرايه باهي باهي مازلت مش كنت محترم. نقرا. اي niveau كيفاش؟ 7 على 7. باهي ساندرا. 8. شنو اسم l'équipe؟ Type. l'équipe l'équipe type خويا. اوه حلوة l'équipe type، باهي l'équipe type. كاين اموركم واضحة ان شاء الله تكون. امورنا واضحة. bonne chance ان شاء الله مربوحه. باش نمشيو توا لايمن ودره l'équipe الثانية اللي ظاهرين ماكا من التبسيمه كذا، اموركم واضحة في القراية، فما البشاشه حاضره جاكم باهي. الحمد لله. ça va شنو احوالك؟ ça va. دره ça va؟ très très bien. كيف كيف niveau في القراية قداش تعطيو روحك؟ ça va على الاخر. ça va على الاخر. انا نعطي روحي bon كل تواضع 2 3. 2 عليه ما علاش قاعد هنايا تواضع باش نصدمكم بعد. شو انت مش تصدم فيا؟ تصدمتها هي حتى score كم. فجعة صغير معمل عليها. لا ثم 8. 8 باهي. شنو اسم l'équipe؟ الصقور. الصقور. الصقور باهي. عندنا donc الصقور. الصقور و l'équipe type. باش نشوفوا شكون اللي باش يربح بالطبيعة في l'équipe هذايا، يعني زعما اللي باش تكون اكثر من اختها. هذاك علاش باش نبداو اول rubrique واللي هي من كان الاسرع. بالنسبة لمن كان الاسرع سهلة برشا، في كل مرة باش نسال سؤال والاسرع في l'équipe هذايا ولا هذه بالطبيعة هو اللي باش ياخذ 10 نقاط كان يجاوب اجابه صحيحه. يقول قائل كيفاش باش نعرفوه اسرع ولا؟ عندكم الكائن العجيب هذاك اللي في وسطكم تنزلوا عليه كي تبدا عندكم الاجابة. في حالة انك تنزل وانت ما عندكش الاجابة ولا تجاوب بالغلط والا تنزل قبل السؤال تاخذ moins 5. واضح. في حال انك تجاوب اجابه صحيحه بالطبيعة عندكم 10 نقاط. سؤال في الاحياء، انا هو الحيوان اللي ما ينجمش ينقز؟ جوبا، خاطر عامل ligament. الحيوان ما ينجمش ينقز. الوزغة، خاطر نهار كامل رزقها في الحياة زكامها. نعرف. اي نعرفها، تعرفها، قولها. شو نقول انا؟ برشا ما ينقزوش هما. نيو الحيوان ما ينجمش ينقز، برشا ما ينقزوش، حتى الفكرون ما ينقزش. شنو حلزون ما ينقزش، برشا ما ينقزوش. زمرت. وهو زمر، لحظة لحظه. زمرة. قلت ما تزمر كان كذا. باهي، لحظه، خليني نشوف. donc عندنا l'équipe type تبدا ب 10 points من الاول وعندنا الفيل، برشا ما ينقزوش bro. moins 5 لهنا للاسف. 2 على 10 اللي قلتها من الاول. ظهر لي صحيح. بديت نتاكد منها. باهي، سؤال في الدراما، في مسلسل قمرة سيدي محروس، شنو هو اسم الشخصية اللي تمثلها فريال جريس؟ نعرفها، اسمها مها. ايش بيك شي زيد ma collègue baby هكا ما نطلعش. ال baby شنو يمثل في قمرة سيدي محروز؟ مها. دليلة. والإجابة هي اسمها مها بن دليلة، اما هما يتربجوا بها دليلة طول، خاطر الناس بكري ديما يسميو بالالقاب وقتها. يا حسن سيدي محروس. صحيحة، 10 points، bravo. سؤال في التكنولوجيا، ما نعرفش نجاوبكم فيها ولا. في انا عام خرج التليفون نوكيا؟ 3310 خرج عام 2000 و تركيو 2006، 2004، 2004، coupe du monde وقت coupe d'Afrique. 3310. شكون فيكم ملك قبل نوكيا؟ اول تليفون عندك سندر شنو؟ ايفون. ايفون اول تليفون. يا ايفون اول تليفون يا سندرا، شو خليك كيف يخسر يجيب، شو خليك عليك بتقوانا. اول تليفون كسبته ايفون، تفرج كيفاش خزر لها. سيبي كيس حالك تكسب اول تليفون ايفون، normal تعلق نجمه bro. اول تليفون. علي. انا اول تليفون بالفلس في المكتب. بالفلوس. انا اول تليفون زاد كيكة كان لي اخضر، لونه اخضر، ذكروك التليفون مستخضر والله مش النوكيا 3310. بابا كان عنده نوكيا 3310 واصل. فما تليفون اخضر اخضر، l'écran تاعو اخضر، نعرفش شنو اسمه. هو كيما النوكيا 3310 اما اخضر، l'écran تاعو اخضر مستخضر. نوكيا 1100 هذاك ترى هذا هو orangé ستة. ولا هذا، قسما بالله ولا هذا هو الزب. عندي مدة ما ريتوش مخي بو قشعر البدن. والله هذا اخضر، مخي بو ولا الزب. هذا اول تليفون كسبته في حياتي. يودي يسوق بنايك تدخل وازغه. ملا cauchemar، راه في برشا cauchemar. تعرف ايش قاعد نشوف انا توا؟ قاعد نشوف في برشا promo تونيزيانا SMS بتاع 500 فرنك، messages illimités من 8 متاع الصباح ل4 ظهر. ملا يامات والله. هذا اول تليفون كسبته orangé لونه. يا حسرة يا حسرة يا حسرة يا حسرة. donc نوكيا 3310 بتعدي على حد. من 8 متاع الليل 8 متاع الصباح، انا كنت نرقد ل4. بالله الولاد رندفت قبل والله. لحظة بالله نقطة، بالله نقطة، خلي نذكر الشباب، خلينا نذكروا جيل التسعينات. والله قبل يا رجال كانت فما هكا كالتليفون هذاك النوكيا 1100 اللي وريته لكم، ندخلوا نعملوا برومو 500 bro، ب 500 فرنك تركح بها طفلة تقولها نعملوا ليلة برومو، تبدا تركح فيها راهو من récré 10، تقولها تحب نعملوا برومو ليلة متاع 500، تروح الزبي من 8 متاع الليل وانت تبدا معوج في امك لين امك تبدا باهته فيك، تقول لك شبيك شاد، تقول لك شبيك شاد فرشك على بكري. من 8 متاع الليل وانت تبدا تغزر تستنى تتبع في الوقت وقتاش يبدا البرومو، تيو تيو ويبدا البرومو 8 bro. اوه راهي متعه، راهي متعه. تبدا انت تكتب هكا في المساجات تقولها سلتك عسلامة، تقول لك ça va دي. راهو برشا ميساجات، راهو الاف الاف الميساجات يتبعثوا ليلة وانت تبدا تبعثوا تبعثوا. والله قسما بالله باش نذكركم في phase، فما لقطة على كثر ما تكتب ميساجات لين الحروف يوفي. والله الحروف يوفي، والله ترسيلك تبعث فيه ال message على اساس ميساجات. انت تبدا تكتب paragraphe وتركح وتقنع وتكتب في حجج دينية وحجج قوليه. والله انت توصل تكتب تك ويتقص ال message، يقول لك وصلت ال limite نتاع وصلت عن قضية هذه ولا ما نعرف، يقول لك وصلت ال limite. ترسيلك خويا تبعث message، تعاود تكتب message يا اخي وانت مازلت تكتب فك ال message هذيك هي ترجع لك message، ترسيلك تكرس وماذا بيك تكتب تبعثها وفيسع فيسع المساجات باش هي ما تجاوبكش قبل ما انت. ملا ايامات، ملا ايامات، ملا ايامات. وساعات من بعد نحكي لكم فازة اخرى منهم. مرة عجبتني طفلة في اللي سنة أولى lycée، سنة أولى lycée، première année secondaire. عرفتوا كيف باش تعجبك طفلة لازمك تحكي مع صاحبتها. يا أخي تحشيلي عديت برومو لثلاثة مع بيت. والله معدين برومو 3 عباد، أنا وصاحبتها وهي، فهمتني؟ نحكي معاها هي، نبعث لها message ومن بعد نبعث message صاحبتها، ومن بعد صاحبتها تحكي وصاحبتها وانا نحكي انا يا ودي فوضى. برومو في 3 ذي ب 500 فرنك. ملا ايامات والله، ملا ايامات والله، ملا ايامات مش normal. ال vibration تاع التليفون يا ودي، على كثر ما تكتب ميساجات البصمات من الابهام نتاعك يتفسخوا. والله على كثر ما قبل كانت الهاش ولا الجي لازمك تنزل 3 مرات على 3 ولا على 4، راك باش تبعث معناتها bro، راك باش تكتب صعيبة ياسر، صعيبة ياسر. باش تبعث باش توصل الحرف لازمك تكتب تنزل على الرقم 4 مرات bro يتبدل الحرف. راهو bro لين صبعك يتفسخ. ونتذكر رقم 9، رقم 9 لازمك تكتب 4 مرات. جايين في الرقم الاخراني وحاطينه 4 مرات. ويني بالله الكل 3 كان الرقم الاخراني وين بالله تذكروها الفازة هذه الكلهم 3 راهو كان الرقم الاخراني فيها 4. هاوكا لا حتى الاخرين فيها تحاسيلو هكا. ايامات الله لا يعاودهم الزب. حتى 7 WXYZ تنزل هيك 1 2 3 و4 باش توصل لل Z. اللي عنده الإجابة يطلع. فأنا عام 1960. أخي ساندرا من عام قديه 1960 هذه فيها moins 50. هذه اسمها دقيزة. ليه bon عادي أول تليفون تكسبو ايفون معناها. هي déjà في باليش فما تليفونات قبل الايفون. 99 عام 1999 غلط. moins 5. الإجابة صحيحة هي عام 2003. قربت 2004 أنا. 2003. سؤال في العربية، جاوبكم به في العربية. إن شاء الله. أموركم واضحة. ما معنى كلمة عصبصب في العربية؟ والله عندنا شكون في الحومة نهار كامل هو يعصبصب علينا صاحبي. إن شاء الله ما نطلعوش فاهمينه بالغلط. نهار كامل هو يعصبصب علينا. عصبصب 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 ليل ونهار هو يعصبصب. نسهل لكم باش نعطيكم مؤشر. عصب وحده. عصب لا هو عصب وحيد بركة. عصب واحد بركة. فما اللي عنده عصب وحده وعنده زوز سبسب، عنده عصب سبسب. كلمة عصبصب في العربية. نسهل لكم باش نعطيكم مؤشر. وصب وحده. سب وحده لا سب تابعه هو. اما العصب هو الرئيسي، السب خو صغير. هي لاصقه بعضها. معناها باش نعطيكم تو جملة باش تنجموا تخرجوا تحية للمعنى. تعطينا جملة فيها عصبصب. انه يوم عصبصب. تينار كي سيبي. انه يوم عصبصب، يا له من يوم عصبصب. جميل. انا جميل، انت فيه السا والبي والعا، مش من جميل، مش من جميل. هيزي جاوب قبل ما تزعل. اجابه غلط. طويل. لا حول ولا قوة الا بالله. للاسف هو اليوم طقس اليوم سخون. سخون عصبصب هي كلمة عربية فصحى تعني شديد. نهار سخون الزبي عصبصب، نهار سخون. يوم عصبصب سخون. مش بعيد. العرب راهو شيء كبير. العرب بفيزدين مش شيء كبير. طب باش نعطيكم طليعة، ما هو الشيء الذي يسمع بدون اذن ويتكلم بدون لسان؟ والله نعرفها هذه، والله نعرفها، عرضتني قبل. شنو هو هذه؟ غير تلقى حاجة تسمع من غير وذنين تتكلم. تليفون. التليفون. 10 نقاط. ملا خليل عبدولي سيب. يا خليل. ايه صح. والله logique. هاي نبدلوا ال rythme شوية تو باش نعطيكم réponse وتحاولوا تطلعوا السؤال. باش نعطي الاجابة أنا. باهي. طلعوا شنو هي السؤال بالضبط. باهي. الاجابة هي بسبب برودة الطقس في الشتاء. بسبب برودة الطقس في الشتاء. لماذا العصبصب كالكرموس الشايح في علاش العباد تلبس كبابط في الشتاء؟ très simple moins 5 للاسف. حق نخدموا les chauffages. Bon هي logique ما غلط. Logique ما غلط. Moins 5 اخرى. لماذا تهاجر الطيور من موطنها؟ يا زبيو. OK. خمو هيك، خمو في esprit نتاع classe OK OK. ما كيف كيف؟ تنجمش تحصرها هوني خاطر برشا حاجات يصيروا في الشتاء. هو المشكلة انا نحصر. كان تحصرها تحمل مسؤوليتك صح. مش باهي تحصرها برشا. انا حقيقة ساعات نحصرها. معناها مش واقعي. جازة تولي. انا حر. باهي سيدي. نفس ال logique تو باش نعاود نعطي réponse تعاودوا تعطيو السؤال. هو ضمير يستخدمه الانسان عندما يخاطب الاخرين. متى نستعمل ضمير انت؟ ضمير المتكلم. انت تتكلم وما غير ما نزلت. Donc عندك moins 5. إليه الله غالب. ما عرفتوش؟ استاذ يعمل نفس stress. ما عرفتيش. شيء سهلة برشا. ما هو الضمير المخاطب؟ هو ضمير يستخدمه الانسان. به هذا باهي في ال maths. السلام تاع المتنبي ونجيب خلد بن خط اسمه هذاك. ولا شوي شوي tout dépend. ماهوش لحد الآن ما فهمناش. لا فيولة لا وقت لا ما فهمش. به زوز ارقام نتيجة ضربهم هي نفس نتيجة جمعهم. اش 2 2 في 2 4 2 مع 2 4. معناه كي تضربهم في بعضهم والا كي تجمعهم زوز ارقام هذوما ديما يعطيو نفس النتيجة. عندكم 2. تي نرفع في يدي انا بالليل. صحيحه 10 بوانات. يا إيه، 2 مع 2 4 2 2 4. في مسلسل صيد الريم فرجتوا فيه؟ اي صيد الريم. هاي. صيد الريم. أي. إيه، نحكيو على personnage تاع فتحي الهداوي الله الله يرحمه وينعمه. يرحمه اللي هي شخصية رئيف. شنو هو كان نوع كرهبته؟ جيب شيروكي. بالضبط 10 نقاط. عرفها الزعم. باهي نكملوا في الدراما باش نسالكم تاع على مسلسل اخر اللي هو مسلسل ناعورة الهواء. حسب رايكم شكون اللي غنى ال générique؟ لطفي بوشناق. شو اسمه وليد التونسي. وليد التونسي 10 نقاط. اجابه صحيحه. اخي عايش معكم في تونس انا شبيني ضعيف في المسلسلات ياسر زاد. دورتنا. توا باش نسالكم على les phobies. يا ساندرا بديت الحلقة. يا ساندرا فما حلقة بديت بتاع البروفيسور في maths. باش نسميكم phobie وتحاولوا تطلعوا بالطبيعة شكون الاسرع كالعادة. فوبي هذيك من شنو هي؟ OK. OK. شنو هي ال cynophobie؟ cynophobia جاية من cynophobie، cynophobie، cyno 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 cynophobie، اللي يخاف من الصين خاطرها بلاد فيها برشا عدد سكاني، ينجم يخاف من العباد معناها، donc يخاف من برشا عباد هذا. نعرفها، الخوف من الكلاب. الخوف من الكلاب، اجابه صحيحه. توزكم الكلب اسمه chien، علاه ما يسميوهاش chienophobie؟ علاه ما يسهلوش على زبوبنا اللغات القحة هذوما؟ توا هو chien، توا هو اسمه chien، تو علاه يسميوهاش chienophobie باش انا نعرفها؟ علاه يسميو فيه cynophobie؟ شنية محلها من اعراب cynophobie بال chien؟ اتفقوا عليها. 10 نقاط، مبروك. des scores، des scores. السؤال هذا لازم شوية تخمام هكا، نحاولوا من بعضنا نخمموا. سؤال في التاريخ: علاش المصريين القدامى كانوا يعملوا التحنيط للموت؟ على خاطر كان في بالهم اللي باش يرجعوا حيين نهار اخر، donc يرجعوا امورهم ستة زيت، يبداو مريقلين، يستحفظوا بالجثث نتاعهم. علاش؟ نعرفها نعرفها، على خاطر يقولوا في ال futur كي يطلعوا la vie au-delà يبداو نفس البدن. la vie au-delà ذي مش boîte avec مرته. que البر que اللي هما عندهم معناها déjà. يمنوا بالحياة بعد الموت. صحيح. هذيك نعتبروها صحيح، صحيحه. صحيح. خاطر هذاك هو كانوا يعتقدوا في الحياة بعد الموت، كانوا يعتقدوا انه روح الانسان الحمد لله، صح. ترجع للجسد بعد اي الموت. اما ما يحنطوش n'importe qui راه. ما يحنطوش n'importe qui. هو حسب ما تفرجت، صحيح هي في الملوك والكل، ما زاد فما عام باش شعب. يقعدوا لهم معناتها. اي اللي- بعد أي، فما خاطر- cérémonie يخلوهم وكل بالضبط. شيء ويتفرجوا. نرجعوا لسؤال اخر في ال maths. ثم عدد اذا ضربناه في السبعة ومن بعد زدنا له خمسة يولي الناتج 40. يا 5 في 7 برو 35 و شنو هو العدد هذا؟ راه خمسة. جاوبت ما غير ما نزلت، لا تعتبر الإجابة صحيحة. هاني. لا مو فرد جمعية راه معناها نزلنا هو c'est bon. سامحني. ذكرت فيها. نزل ايمن الزهر. donc هما نزلوا. 7 في 5. خمسة، donc العدد هو خمسة، صحيح، 10 نقاط. قعدت نحسب فيها برشا. اعمل هكا ايمن تو مرة ثانية. باهي. لحظة برك. حط على قدامك ها. لحظة، باش ناخذوا توا 15 ثانية باش تفوزوا مشاكلكم بين بعض. يا ولا مفروض. احكي واحد، احكي واحد. ليه؟ لا تفهموا اللي انتم فرد équipe وكا. قولي تو نلقاو compromis. كملوا في السؤال اللي قبل الاخر في ال rubrique هذايا، بالطبيعة في مسلسل Accident اللي ما نعرفش كان تفرجتوا فيه ولا لا. دالي بوكا. داري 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 بوك، merci beaucoup يا احلى Double DF Paradox. والله ما زدتيني خوك ابا بانادول. ميرسي يا بارادوكس، يعني الخمسة صابيت البوكا ديال البوكا، شكرا جزيلا. معرفش كان عندكم عليه فكره، وتعدى على قناة اسمها نسمه، كان فيه ثلة من الممثلين المبدعين، وجوه شابه وجوه مش شابه كبيرة معناها في العمر. نحكيو على لقطة عملت ضجه وقت اللي شخصية نتاع طفل اسمه كريم يحكي مع امه، ماشي باش يقرا في كندا، وبالطبيعه قال يا اخي انا دب انا باش نقرا في كندا، بالطبيعة رفض. سؤالي لهنا ما عنده حتى علاقة باللقطه. استنى فيها. في الجراجه في اللقطة هذه. والله يا استاذ حبي هب، يعني ما فكرت كان بالبانادول. هي انت اسمك بارادوكس bro، برجولية معناتها اسم الدواء ذي ما غير ما تكسر لي راس، اسم الدواء بارادوكس ينحي وجعة الراس، ما نجمش نقبلوا بخلاف حاجة هك. شنو هو لابس؟ شنو؟ شنو؟ في الجراجه في اللقطة هذيك شنو هو لابس؟ لابسه في ال blanc. على الاقل اللون نتاع الحاجة اللي لبستها. اكحل. اكحل. ولا marron. انت ظاهر ما كنتش في اللقطه. ما كنتش. حسيتك ما كنتش في اللقطه، ما تفرجتش. من خالف في اللقطة. ما تفرجتش في المسلسل. لا انتم c'est bon عندكم c'est bon، moins 5 شكراً. لا ابيض لا اكحل donc انزل وجاوب. بيج، مريول بيج. ماهوش بيج. نعاود. شنو باش نقعد؟ نجم نعاود. لا غالب لا. بدلها. فرصة السؤال الجاي. يطلع اخضر يظهر لي. ماهوش اخضر. تي blanc blanc. هو اللون جديد هذا اللي يسمى برقداني. burgundy. burgundy. تجمع ال burgundy. لابسه ال burgundy. إيه، voilà انا شكيت في ال marron خاطر فهمت تفكرت. هي ما انت قلت اكحل. نكملوا على نفس قلت marron المسلسل. ولا اكحل. إيه، هو هذاك باهي، مش اكثر مشكل. واحد كان ينجم قلت لي تقرب انت حتى لون يقرب ما يصيرش. لا يقرب لا، هذيك في العديد عاد. باهي. حلقة اخرى هذيك. باهي باهي. تنزل قاعد تنزل. نكملوا في نفس المسلسل وحاولوا ركزوا مليح، هذا normalement سهلة كان تفرجتوا فيه بالطبيعة. سي المرابط كان ديما يحضر في برنامج في التلفزة، شنو هو اسم البرنامج؟ والله ما لا اسال يا برجولات. تاع المسلسل هذاك. و normalement فما المحامي نتاع سي مرابط يعرف ال réponse. نهارك زين. نهارك زين، 10 points، مبروكين يعطيكم الصحة. درة قتلتها دراما. ال rubrique هذه ça va، يعطيكم الصحة. نقرا. والله معلم. باش نمشيو تو لل rubrique اللي تنجم ترجعك في الطرح اللي شو مثلوا فيه يا ساندرا في بداية الحلقة ساندرا. فيها برشا points ينجموا يوصلوا حتى ل 50، هذه الى السبوره. في ال rubrique هذه كل équipe عندها 5 امثال شعبية وفي دقيقة لازم يعطي لصاحبه بالطبيعة الامثال هذه ويطلعوهم، وعلى كل مثل شعبي يطلع هو ذي ما صعبها. عندكم 10 نقاط، يعني تنجموا تخلطوا 50 نقطة كاملة. باهي. في دقيقة. شوف الدلال، دقيقة تصرف. OK. donc نبداو بال équipe الاولانية ساعة، شكون باش يخرج فيكم يمثل وشكون باش يطلع. donc انت باش تمثل، donc نبداو مع l'équipe الاولانية، نحكيو على équipe الصقور نشوفوا هكا قدراتها التمثيلية. تجي حذايا لهنا كل مرة باش تاخذ مثل وتبدا تحاول تطلعوا يا عيني. OK. donc دورك كل مرة باش نعطيوك مثل شعبي تحاول تمثله فيسا فيسا، اذا ما فهمتش واحد عديه طول. OK. نرجعوا له. باهي. باهي نبداو normalement ال chrono مع اول مثل، يلا 3 2 1. يد يد. زيب. كروشي. كروشي في المثل. ذريعة. هذيك حاجة أخرى. خانها ذريعة قالت سحرون. شنو هو المثل هذا؟ خانها ذريحة خانتها ذريحة قالت مسحور. مسحور. قالت مسحورة سحروني هي. عزوزة. الشيب. العزوزة تقول عام الواد وعام العام سابع. والعيد. ظفيرة ظفرة شعري. راجل كبير وميبو. عزوزة شايب الشيب عزوزة. الشيب والعيب. عزوزة تجري بعد ما شيبها زول الكتاب. سيبك في طلعها. 20. ها نقز. 1000 خطوة ولا تنقيسة. تمشي تجري بومبا سبور إيجا 1000 خطوة ولا تنقيسة. 1000 خطوة. اللي بعده. تضحك من الضحك مين؟ حسب حسبة طلعت له ديخ. هو مكتوب بالواعد ضحكوا له تمد على طوله. كم ولاني رافي بليه ريتو المثل مكتوب اللوطة. ايه اضحك. في الوقت. ليه عاد؟ في الوقت. شنو يقولوا لي به؟ ضحكوا ضحكوا له على طوله. كيس حذية كيس ولا كيس. والله تو ريتو. تاع برافو تصفيق. مع الآخر. عملت effort. سامحني دور الاخر والله تمديت على طول. donc عندكم 30 points، يعطيكم الصحة. يا بيه ما تفسكيوش لا. نقول لكم كيف انا هيك. هذه النقطة اللي انا نشوفوا. ما نختارش راني كيك. يعطيكم الصحة. باش نمشيو توا l'équipe type باش نشوفوكم انتم زاد شكون فيكم باش يمثل هنا ساعة. عبد الله. donc عبد الله باش يمثل، عندك خبرة ça va خليل. ça va مش برشا ما امورك في التمثيل ça va باش تسلكها ولا باش ان شاء ترسيل؟ الله ان شاء الله يخطفها تو وهي طايره. donc جي حذايا لهنا. تعديت على بارك نبداو بالطبيعة. يلا. لحظة يعني هيك قاعدين تشيتي ها كل واحد طلع وحده تو. شكون؟ كعبه كعبه اللي نتوفى اللعبة. اسال المجرب تسالش طبيب. هاي كيف طلعوا نايم. انا عملت لي هكا فهمت واحد يلعب. OK. صغاريت اكثر من الكل. سيبي. OK. صغاريت اكثر من الكل. هاي مثلها كما هي. اللي يحسب يفضل. السيبي يا ويشيتي انا هيك خليل. زين. تبارك الله عليك يا اخي تو لو في دقيقة. وفاء. هكا. c'est bon 30. انت كيف طلعهم؟ يا هو ذكي ياسر يا انا مسلتك ياسر. نقطة. قد اخر مثل هو اذا تحب تعلم ولدك الكلام حطه الصنعة حجة. ما نعرفش. باهي كاو. كنت نجم كنت نطلع. تعرفها. 30 نقطة 30 نقطة للزوز، donc اموركم واضحة، خرجتوا neutres في هذايا، جاوكم احلى جو. donc تو باش نمشيو لل rubrique اللي من بعد، باش نحاولوا تو نعاودوا نخرجوا قدراتهم التمثيلية ان شاء الله، علاش لا يكتشفوهم، يكونوا موجودين في المسلسل، علاش لا يتعدى في نسمة، هي الكل اكيد باش يكون عام الجاي. اما تو باش نمشيو نحكيو على travaux pratiques. في ال rubrique هذه اللي باش تكون زاد على 50 نقطة، كل زوز فيكم باش يخرجوا يمثلوا حاجة، ولا باش نشوفوا العمل الجماعي نتاع كل زوز. هذاك علاش باش نبداو معكم انتم، باش تخرجوا لهنا باش تمثلوا حاجة. والحاجة هي أيمن ودرة باش تمثلوا أدوار مرابط ومرته سونيا، ولهنا مدام مرابط تسأل فيه هل تحب ولدك كريم وعلاش انت صعيب معاه، وتلوم فيك وانت تصيح وتنفعل. OK. نعملوا معناتها dialogue وحدنا. dialogue On وحدنا. improvise. improvisé. باهي donc تجيو حذايا زوز. علاش؟ شبيك تغزلي هكا؟ عيطت لي قلت لي عندي ما نحكي لك. شبيك على كريم؟ شبيني على كريم؟ ما فهمتش علاش يعملوا فيها. يا مرابط راه ولدك ياسر متربي. غير بالتربية يحضر هو. واللي متربي متربي. يبي يا اخي تكرهو انت توا. ما نكرهوش، علاش؟ شوف فيا اش عملت له. اش بك تصيح؟ يا سونيا عايشك مزروب، راني عندي 1000 قضية وقضية أخرى، قل لي شنو هي حاجتك بالضبط؟ شنو هو القضية نتاعك؟ تعيط لي باش تقول لي تكره في كريم؟ اي توا شنو الحل؟ شنو باش نعملوا له؟ ما هو الا ولدك راهو. شنو باش نعمل له أكثر من اللي أنا عامل له؟ يعجبكش يزن؟ يا اخي شبيك على اعصابك؟ ما عادش تحكي لي على كريم، عندي كان كريم أنا في حياتي. والله جابوا شوية صحيح. شبيك تصيح؟ شنو المطلوب؟ باهي تحب تعمل مساج ولا حاجة؟ تحب تعمل مساج ولا حاجة؟ شبيك تصيح؟ شنو المطلوب؟ باهي تحب تعمل مساج ولا حاجة؟ نتعدى من بعد. اي هدي روحك هدي روحك. شنو المطلوب؟ كريم؟ كريم باش يتعدى bisou ليلى bisou. شاري له كرهبة 100 مليون، عمل له 20 مليون مصروف كل شهر. اكثر من هكا شنو تحبني نعمل له؟ تقول لي تكرهوا؟ نحب ملكة شنو هي؟ نحب نبعث لكندا. ملا راحة من منظره، خلينا نرتاحوا منه الناس الكل. ابعثوا لكندا، شكون شديتك انا؟ علاش ملا راحة؟ خلينا نمشيو معاه. نمشيو معاه؟ شبيك تكحرلي؟ عزيزتي انت داخله في mood تاع تفدليك دار فيك. طب علاش؟ كان خلينا نمشي خاطر الدم بدا يطلع لراسي وما ça va. يا مرابط. صح. السلام عليكم. باش نمشيو توا لخليل وساندرا باش نعطيكم rôle ممتاز على الاخر. donc خليل انت باش تخدم rôle محامي، وانت ساندرا باش تخدم rôle كريم البليد، نفس البلاد هذيك باش تاخذها انت البلادة تدخلها في والكيكاي. ساندرا صحيت. وانت بالطبيعة لهنا صعيب هذا، كيف باش تمثل كريم؟ خليل كمحامي باش تبدا توصي فيها وتعطيها بعض النصائح قبل ما تمشي بلاده وركيكه، ومن غير ما نوصي هنا نصائح لازم قانون ومحامي وكاسح. يعرف القانون. صعيبة ياسر. قانون جي. نظم على الاخر. هاي تفضلوا حذايا. كريم اغزر لي في عيني. تتكيف بسيجارو. كريم اغزر لي في عيني. يا كيفاه توا؟ شو نبع عليك؟ انا لاني بوك ولاني امك، كي نحكي معاك تسمعني خاطر نغزر لمصلحتك، واضح؟ هذه خدمتي وبوك عيني باش انت سيادتك ما تشدش الحبس، واضح؟ ها قلتها. انت المحامي متاعي وانت اللي باش تمشي. انا ما عندي ما نعمل. اخدم خدمتك. شوف اللي باش نقول لك عليه باش تعمله. تتكيف فيه قتله. واضح؟ sinon شنو باش تعمل؟ sinon سيادتك تشد الحبس. ما تنساش روحك راك تخدم مع بابا راه. اي باش تمشي انت في بلاصتي توا المركز ولا باش تفسر لي ولا كيفاش؟ تعطيني خدمتك انا نخدمها في بلاصتك؟ وقت l'accident consommé حاجة سيادتك؟ باز. يباس. وقت l'accident جبتها اكثر منه. تحسها تجي اخت كريم في المسلسل ولا؟ consommé حاجة سيادتك؟ باز. والله كان حطوها اخت كريم. شد بيتك تنتصرف. يعطيك الف صحة، هذا شنو نحب من عندك. ونظرا للمجهودات الجبارة الحقيقة اللي شفناها هنا والابداع داخل القسم في المسرح المدرسي، donc هذاك علاش عندكم كل équipe 50 نقطة. مبروك عليكم. جوكم بيه جوكم، شجعوا المواهب. مادام انتم قلبتوا الادوار، خلينا نبدا بك انت يا ايمن. مثلا نختار دور اخر من الادوار الكل نتاع المسلسل à part دور المحامي. كان جيت هكاك ظهر لك باش تختار دور اخر باللي تفرجت فيه وباللي شفته. ثم دور حليم وسليم. ثم دور نضال. مسلسل الكل. اي صحيح، برشا ادوار محليهم هما. عرفتش انا اكثر دور اللي نحبه هو دليل. لا هذاك اكيد، هذاك اكيد باش يكون اقرب لك. اما الاخرين برشا ادوار محليهم زاد. حليم كريم، حليم وسليم، حليم وسليم مرابط زاد دوره محليه. اما ذوك هما حليم وسليم خاطر فيه changement. OK. وانت دور؟ كيف كيف je préfère ديما بيا معناتها. sûr. انا احسن دور عجبني مرابط الحقيقة. كان ما عطاونيش دور اللون ياخو مرابط. هكا عجبني الدور هكا ملموم مليان معناتها فيه plusieurs axes، معناتها عنده قصة باهيه. سونيا مدام مرابط. هاي جربت déjà خذيت 50 نقطة. عجبتني الفازة. باهي تراه. وانت خليل؟ bon اكبر مني هو ما يسالش، هو اسمع نهارين نحيو العمر مثلا. صحيح voilà. مرابط، يوسف، حليم، سليم، الكل. عندي سؤال كلاسيك باش نسأله، كلاسيك ياسر. ثم ناس تتعلق بك الشخصية تعرفها يا باهية يا خايب. فما ناس ثبتك بالحق في الدنيا. في الدنيا ليه؟ لا مش في الدنيا، ما في الشارع. بعث لك سبان معناها الانستغرام تاعك انت كممثل معناها على روحك، انسى الشخصية، بعث لك سبان قال لك ما سقتك وش بك عملت هيك. bien sûr توا الحمد لله ليه ما عادش. اما وقت المسلسل قاعد يتعدى يحكي معايا على اساس يحكي مع كريم، يبعث لي في message على اساس يحكي معايا، فهمت؟ donc يسبني، يسب خليل على حتى انا صارت لي الحكاية الحقيقة معناتها بحكم اني ابدعت في الدور نتاعي. انا فما شكون بعث لي قال لي لو نقاشي عندك زوز جرامي. لو قال لي برسمك نقاشي عندك سلعه فيها فماشي يسافر عشامية موضوع. قال لي راهي طايحة بيا الايامات تنخسك مع شي على كثر ما قديته معناتها الدور الحقيقة نتاع ربي الحمد لله. معناتها ما تسأل علينا في ال marché معناها سلعتنا partout الحمد لله. الخلانية ذي فيها 100 نقطة. ذي باش ترجعكم في ال score 100 نقطة، اللي يجيبها صحيحة ياخذ 100 نقطة. تو باش نعملوا تنجيزة للإسعاف. في سؤال الإسعاف باش نسمي لكم 5 مسلسلات، نسميهم لكم ماهمش مرتبين وانتم باش ترتبوهم من الأقدم للأجد. يعني وخرج قبل تحاولوا تقيدوا الاسامي، تقيدوهم راهم مفرتين. من بعد عندكم وقت بالطبيعة باش تنجموا ترتبوا المسلسلات هذيا من الاقدم. توانسة احلى قابوس يا grandi، merci يا bro. الكل توانسة، الكل توانسة، اموركم واضحة. باهي juste سؤال سندرا، شنو هي اقدم مسلسل تفرجت فيه؟ ايفون 2. صيد الريم مش معه صح؟ صيد الريم. اما خطة على البيت. خطة على البيت اقدم مسلسل تفرجت فيه. باهي اعاده تفرجتوا فيه؟ ماهوش موجود. به وينك يا الفايكينج يا grandi يا رمانو؟ نسمي لكم توا تقيدوا غاديك من بعد رتبوهم كيما انتم تحبوا. نبدا واي مسلسل كمنجة سلامة. يزيب. نعرف كمانجة اسمه انا بيسيران نيك بكمانجة كا. مسلسل من اجل عيون كاترين. هذا نعرفه. مسلسل منامة عروسية. نعرفه. مسلسل وردة وكتاب. نعرفه. ومسلسل غادة. يعني هي منهم غادة، غادة بيس، غادة برشا، غادة عندي. غادة. غادة. هذوما أربعة. هذوما الكل ما عشتش فيهم. أنت في الخمسة هذوما في قداش تفرجت؟ شكون غادة الولاد؟ اكسبيديس. والله أنا نرتبهم الحقيقة، نحط منام تاع عروسية الأولاني، خاطر عروسية معناتها بين قديم، ومن بعد نحط وردة وكتاب، ومن بعد نحط من أجل عيون كاترين، ومن بعد نحط كمانجة سلامة، ومن بعد نحط غادة. غادة تحسها جديدة معناها، قبل كانوا يسميو محرزية، منوبية، لالا فطيمة. تحب نجاوبك؟ صفر معناها، حسيته صفر. احساسك بيا. حسيت صفر. باهي c'est bon قيدتو. شنو اللي طلع الاولاني ينزل. اي عندنا réponse حاضره. انتوما رتبتوا c'est bon ولا c'est؟ رتبت. قال لي متاكد عايشه معانا ايدي. والله لا نتفرج في المسلسلات يا bro، من قبل ما نتفرج juste كان نقعد في الصاله يحطوه ما نتبعش. باهي خلينا نبداو بهم هما الساعه. باهي انا هو اقدم مسلسل فيهم؟ منام تاع روسية. باهي هذاك donc numéro واحد بالنسبه ليكم في القدم. ومن بعد غاده. OK. ومن بعد كمانجة سليمه. واضح. ومن بعد من اجل عيون كاترين. OK. ومن بعد ورده وكتاب. ومن بعد ورده وكتاب. كل غلطي. خليوها réponse هذايا هكا مريقله. ترى نشوف ترتيبكم انتم. اقدم مسلسل. اقدم مسلسل منام تاع روسية. باهي. ومن بعده كمانجة سليمه. كمانجة سلام. OK سلام. هاي بعد عيون كاترين. بعد عيون كاترين. بعد غادة انا ما نعرفوش الحقيقه. غادة هاي انت ما تعرفوش الكل. والاخر اي ما نعرفوش اللي هو ورده وكتاب normalement. مش كل تفرجت في ورده وكتاب اخر واحد. اللي هو اجد واحد. كل غلطتين. به. وجينا اللحظه الحاسمه. حقيقه ثقافتكم في المسلسلات ابهرتني. غلطين زوز، اما غلطتكم انتم ارحم. غدا واحده. خاطر غدا الاول. غدا الاول والله هذيك. باش نعطيكم الترتيب النهائي توا. اول مسلسل هو مسلسل غدا، خرج عام 94. عام تهز عليه coupe du monde. اي شكيت فيها الحكايه. ومن بعد يجي مسلسل منامة عروسية اللي خرج عام 2000. ومن بعد كمانجة سلامة 2000 هزت فرنسا l'Euro. 7. ومن بعد مسلسل من اجل عيون كاترين 2012. ومن بعد ورده وكتاب 2016. انتم كان قربتوا غاده فيه هذاك علاش ما نذكر موجود مسلسل. لا غاده مش ريم الريحي. كان طلع لحظه طلع شكون بطله تاخذ 100 points. غاده ريم الريحي. ماهيش ريم الريحي. مش ريم الريحي اسمها. ماهيش ريم الريحي. بطلة غاده هي غاده. هذا لحظه خلينا كان تطلعها شكون تاخذ 100 points. استنى هو قديم هكا حيل. كوثر الباردي. donc درصاف. وكا كيكا حاف. لا ما نعرفش. مملوك. تتفاسكي ساندرا تيزينا ساندرا بلا كذب. قالوا لك الجميعة وراء الكاميرا. درصاف تقول كورت معاها في تعرفها الدرصاف. الاجابه ما يسالش 50 50 50 50. درصاف مملوك هي الاجابه صح. معناها نحن ما ناخذوا عليها حتى point. معناتها عمل كلهم صحاح راهو. هو هي 100 نقطه، هو سؤال صعب لازمهم صحاح الكل باش تاخذ 100 déjà. برا يعني جبنا 50 50. لا صفا كاو كمل. عرفتي عشان لازم تكملوا اللقب. ça va merci beaucoup. والنتيجه كانت تقريبا برشا وكان فما تنافس كبير. شفنا الحقيقه معناها صقور كنتوا في niveau ممتاز برشا، كيف كيف l'équipe type كنتوا في niveau ممتاز برشا وبفارق ضئيل جدا. نقول مبروك ل l'équipe type اللي ربحت اليوم في البروفيسور. ان شاء الله مبروك. يعطيك الصحه يبارك. اعطينا تصريح للكاميرا غاديك شنو تحبوا تقولوا بعد الانتصار هذا؟ L'équipe type اقوى équipe، l'équipe type équipe نتاع دماغات. Voilà. Équipe type ديما رابحه، كمل. الحمد لله، نمشيو للمنهزمين. روح رياضي، والله ما حلاه، يضحك، فرحان لكم، شيخ فرح ما عملها بالعاني، كلمة الكاميرا مع بعضكم. نشجعوا نحن المواهب. بعد الهزيمه. نشجعوا Gen Z، انتم راكم شباب المستقبل والحاضر. والله. Donc نحن لازمنا نوفروا لكم. احنا retraite ça y est. حسستوني فخورين برواحكم. حسستوني كبار كبار. 40 معناها. سنه، انا 39. 39 سنة صار المعلم. ما تبانش، ما تبانش، يمكن لا، الدور. هو ما يبانش هكاك. والله ما يظهرش 39. صحيح، يمكن بالضبط. Donc bravo الاولاد والبنات، يعطيكم الف صحه. انا فخور بزميلتي، خاطر لولا زميلتي راهو الله يعمرك. لي موا انا. والله بالحق normalement تزيدوني على هذيك راهو. على الاداء. شعري تمسخ وكل. لا، لاباس عليك، ça va، الكاميرا امورك واضحه، جوك باهي، جوك باهي عندك. Donc merci beaucoup. ميرسي. يعطيكم الف صحة، ان شاء الله في عودة. Merci beaucoup. تحية رياض على قناة 21. وين تحبوا نمشيو؟ هاي تفرجوا في فلوجاتنا ولا في حلقة انعكاس متاع.